Hi، مساء الخير، اهلا وسهلا فيكم، مساء النور، معكم الياس الجزائري، ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. المهم، فيديو جديد واشياء جديده. اليوم جبت لكم box جديد او علبة جديده. عارفين دوما تلحقني علب ونشاركها معكم. هذا الخطرة راح نشارك معكم offre بزاف شباب اللي هو منتجات ارابيا. هذه الشركة معروفة جدا هنا في الجزائر ومنتجاتها قمة في الروعه. منتجات فيها عطور، ميك اب، عناية بالبشره وعناية بالشعر والعديد من المنتجات وباسعار جد مغريه. فانتم عارفين انه الاسعار اللي تجي عادة في الكتالوج تاعهم ربما تجيكم كانها اسعار غاليه. لذلك هذه الخطرة جبت لكم offre بزاف شباب، c'est un très bon plan مع اسعار جد معقولة وراح تكون في متناول الجميع ان شاء الله. راح نكتشفوا واش كاين في هذا ال box مع بعض. اول شيء الواقي الشمسي، عندهم واقي شمسي، عندهم بزاف يعني انواع. انا راح نشارك معكم فقط المنتوجات اللي لحقتني. كاين هذا شامبو ضد تساقط الشعر، هذا اللي راني نستخدم فيه، يعني عبوة راني نستخدمها، يعني منتجات نجربها، وهذه العبوه جديده. في كاين هذا ثاني جل تنظيف الوجه، غسول. انتم عارفين انه انا دوما نستخدم الغسول، toner ومثل هذه الاشياء اللي دوما نشاركها معكم. فهذا الغسول رائع جدا، يعني عن تجربه، نحكي لكم عن تجربه. وكاين ايضا هذا جل الاسنان، يعني معجون اسنان dentifrice ثاني مخدوم بال aloe vera، مليح بزاف، راح يساعدكم، مليح للثه، مليح للاسنان، جميل. وايضا في منتجات، كاين هذا كريم ضد التجاعيد، كريم الليل، وهذا ايضا هذا شامبو للشعر الدهني. بزاف ناس اكيد عندكم هكذا يكون الشعر تاعهم مزيت ولا، فيليق لهم هذا مليح. هذا انا ما جربتوش، ولكن عن تجربه الناس اللي تتعامل مع ارافيا واللي شرات من ارافيا، منتجاتهم يعني حقا رائعه. وحبيتكم انكم كيفاش اسمه تستغلوا هذه الفرصة لانه الاسعار جد مناسبه. وبلا ما نحكي لكم على هذا الصابون، الصابون تاع ارافيا. شوفوا شوفوا هذا الصابون لجميع انواع البشره، للوجه والجسم. شوفوا برك الحجم تاعو، شوفوا بسم الله ما شاء الله، حجم كبير، تقدروا يعني تقسموها وتغسلوا، رائعة جدا. يعني الصابون ثاني عن تجربه، صابون رائع جدا. والاسعار ما نحكي لكمش، انا صراحة مانيش حافظ الاسعار لانه بسم الله ما شاء الله راه الكتالوج فيه بزاف صوالح، ولكن بعد هاد ستوريات راح نحط لكم قائمة الاسعار. وهذا الصابون الثاني نفس الصابون اظن، ايوه نفسها، صالحه لجميع انواع البشره. هذا هو. ونشكر ثاني اللي بعث لي هذا ال box تاع المنتجات، نقول لهم شكرا لكم بزاف. كاين الاشياء اللي راح نستعملها وكاين اللي لا، كما انا شعري ماهوش دهني، لذلك ما راح نستعمل هذا الشامبو، ولكن جميل جدا. الناس اللي استعملت هذه المنتجات تهضر وتشكر. والجديد انا في الفيديو تاعي، على بالي العديد راهم يبيعوا في مثل هذه المنتجات، قلت لكم هما الاسعار وال offre بزاف الشباب اللي جبته لكم. دقيقة، اللي هو للعرائس ولا البنات ولا اي واحد حاب يدير هديه. شوفوا هذا ال offre، شوفوا شوفوا magnifique box هدايا، فيه عطر، فيه ايضا هذا اللي هو يرطب ويغذي ويمنح احساس بالاسترخاء من زيت الارغان، هذا ثاني رائع جدا. واللي يشري هذا ال offre اللي المفروض السعر تاعو 500000 ولا 500 وشي حاجة، بدل ما يشريه ب 500000 راح يشريه ب 390000، وفوق من ذلك راح يعطوه هذا stick كهدية. وهذا ال box ثاني تاع عطر وهذاك المرطب اللي مخدوم بزيت الارغان مليح بزاف، سواء العرائس ولا البنات ولا حتى اي واحد فيكم بغى يشريه للام ديالو ولا الاخت ولا الزوجة تاعو هديه، بما ان رانا في بداية السنة وراه جاي 14 فيفري عيد الحب، يعني رانا في موسم الهدايا، فمليح لكم مثل هذه المنتجات، منتجات رائعة وباسعار معقولة. فمرحبا بكم. اللي حاب انه يشري ولا يكوموندي هذا المنتجات، توصيل 58 ولاية، راح نخلي لكم الرقم اللي راح تطلبوا منه هذه المنتجات اسفل الشاشة.